اعلام وسائل الاعلام كان لها دور كبير في انها توصل صوره سيئه عن الجامعه. يعني دايما اول بدايه في الافلام او المسلسلات دايما مع الجامعه البنت بتبقى مهيئه انها بتدور على العريس والعريس بيدور على قصه الحب، فهم يعني سابوا السبب الاصلي والهدف الرئيسي ان هي داخله الجامعه تحقق اهدافها واحلامها وداخله في موضوع تاني خالص. في نقطه مهمه جدا جدا ودي بيغلط فيها بنات كتير للاسف الشديد. لا تتورطي في اي علاقه داخل الجامعه. وانا هقولها ببساطه شديده جدا. ليه؟ يعني بص تلاقي مثلا بنت داخله في سنه اولى تتورط في علاقه عاطفيه مع شاب زيها. تمام؟ طب تبص تلاقي ان البنت في السن ده سنه ثانيه او لسه سنه مفيش خبره ومفيش تجربه. بالظبط. ما عرفتش الشخص ده، ما درستوش كويس، لكن اتورطت معاه عاطفيا وفي مشاعر بتبقى مندفعه. بالظبط. حاجه ثانيه بقى، تيجي مثلا البنت تقدم لها في سنه اولى خطيب. لا ما اقدرش بقى، مرتبطه ترفض. ثاني سنه ترفض، ثالث سنه ترفض، رابع وصلنا البكالوريوس عماله ترفض سلسله من العرسان لانها مرتبطه ومش مركزه في المذاكره طبعا. ده الى جانب انها اساسا المذاكره بقت على متفوقه. لكن تيجي بعد كده الولد اتخرج، ما هو قدامه سنوات جيش او ممكن 3 سنين جيش. وهي مقلب القلوب بتتغير وممكن هي او هو. وبعدين مش لازم هو على فكره، ممكن هي تكبر وتنضج تلاقي نفسها بعد ما قعدت 4 سنين مش عايزاه في الاخر. بالظبط. ومش كده وبس، ده بعد المرحله دي كلها طب هو هيجهز نفسه امتى؟ وهو جاهز ولا مش جاهز؟ واشتغل ولا مش اشتغل؟ يبقى انا رابط البنت جنبي 10 سنين. ده كل ده الاب والام بيقعدوا بقى قاعده طويله مع الابناء والبنات اللي هم قبل الدراسه، ولا دي واحده بواحده لما يبتدي هو يشوفها في التجربه نفسها؟ بالظبط. احنا شوف بصفه عامه بيبقى في حوار مفتوح. وهو الاب والام الابن مش بيتلقى النصائح المباشره، تملي بياخدها بتجربه الاخرين. يعني تملي نستعين بتجربه الاخرين، ان فلانه او علانه تمام قعدت رابطه نفسها بفلان وبعدين في الاخر سابها وضيعت عليها كذا فرصه. هي نقطه ان احنا بنقول للبنات تملي لا تكسري قلبك، ما تكسريش قلبك، ما تفتحيش قلبك لحد، وبعدين انت بايدك انت عارفه ان العلاقه دي ممكن قابله انها تنجح او تفشل. لان مش كل الشباب دلوقتي ظروفه كويسه يقدر يجيب شقه او عربيه. الناس دلوقتي بتتجوز على 32 و33 و34 سنه، ده الطبيعي. لازم تحقق احلامها واهدافها اللي هي الاب والام كانوا يعني مهتمين بانهم يحققوها. الكليه تتعلم ولو جالها حد وما دام مش فاتحه قلبها لحد، جالها شخص مناسب ترتبط بيه. هي فرق بين واحد جاهز وواحد مش جاهز. ان واحد اخذ مرحلته طبيعيه، واحد مرحلته غير طبيعيه. انا بالنسبه للشباب حتى بقول لهم ما تفتحوش علاقه عاطفيه، لسه قدامك مشوار طويل الناس معاكم. يعني حتى الكلام ده مش بس للبنات، للولاد كمان. لا ترتبط، ما ترتبطش بواحده انت عارف ان انت تقعد جنبك 7 سنين او 8 سنين. ده في عرف مين ترضى انت لاختك؟ هي نفس الفكره. ودي لازم قواعد نحطها بعد كده. طيب دكتور انا عايز ارجع تاني للموضوع. طب معانا الاستاذ ايمن، السلام عليكم.